مرحبا بكم عند مجوهرات سكاكيونس. حنا كنتواجدوا في قصارية التونسي الرقم 29 مدينة الجديدة، en face مع الملاح. عندنا واحد ثلاثة د البيبان، الباب اللي فيه الصاكا كتدخلي مع en face، كتلقيني انا en face معاك، الرقم 29. شنو بغيت نوريك اليوم؟ بغيت نوريك واحد الكوكتيل ديال الحلقات وانت غادي تختاري، وإلا عجبتك شي حاجة صيفطيها لينا capture d'écran ونعطيوك الثمن. الحلقة لاله مولاتي هما هادو. ها انت يا لاله شوفي معايا اللي بغيتي. عندنا هادو دق البرا، عندنا هادو ديال la ruche، عندنا هادو ديال la ruche شكل اخر، عندنا هادو ديال Van Cleef modèle importé، عندنا هادو ديال الجاكوار حتى هما modèle importé، عندنا هادو موديل مهزوز على واحد الموديل خارج في ال diamant ديال واحد الماركة ما حضرت لياش السمية ديالها دابا. عندنا هاد la ruche هادو حتى هما في هاد الشكل هذا، ها انت شوفي. عندنا هاد تيفاني كتجي في لودن هكا. عندنا الكلاش ولكن الخدمة premier choix Racing. عندنا هادو تا هما. عندنا هادو ديال ال vis. عندنا هادو هادو واعرين، هادو ديال ميسيكا فيهم ديك البطونه كتحرك صحاح، نشوفوا الغلط ديالهم كي داير، شي حاجة صحيحه. عندنا هادو ديال Van Cleef مشدودين ب gourmette. عندنا هادو ديال الرولكس شي حاجة صحيحه، طروزين تا من الداخل. شنو عندنا اخر؟ عندنا هادو Van Cleef مشدودين ب gourmette تا هما كيجيو خطيرين، هادشي كله راه صحيح. عندنا هادو ديال دق البرا على 3، شفتوهم؟ شنو اخر؟ عندنا هادو ديال باب منصور. خليو ليا في التعاليق باب منصور اين مدينة كاين في المغرب، شفتوهم؟ وكاين الصح مخدومين تا من اللور. عندنا هادو ديال تيفاني modèle importé مالكيين، شوفوا قداش تبارك الله قارنهم مع صباع يدي، شي حاجة كبيرة. شنو عندنا اخر؟ عندنا هادو ديال تيفاني خفاف modèle importé. عندنا هادو موديل رائع تيجي خطير. عندنا هادو شي حطه بالجلابه بالقميص يجيو معاك خطيرين الا جمعتي شعرك نهار العيد ان شاء الله، ولا تشريهم للوالده ترد ليها شي شوية من داكشي اللي دارت معاك زمان. شنو اخر؟ عندنا هادو ديال ال gourmette فيهم شي شوية ديال الحجر ولكن صحاح. حنا دائما كنلعبوا على الحجر يكون خفيف باش يعطيك المنظر وما ياثرش عليك في الثمن نهار تبغي تبيعي، حيت كنحيدوه من العبار. هادو ديال ال gourmette واعرين كيفاش كيجيو، هانتوما نبعد شي شوية باش توضح لكم الصورة. ها هو داك المسمار اللي كيدخل في الودن وتيبقاو مدلين هكا، والخدمة مستورده. راه عرفتي راه اللمعة اللي كاينه في هاد الذهب هذا خطيرة. عندنا هاد le modèle هذا ميسيكا، عندنا هاد les créoles فيهم les boules تا هما واعرين. شنو عندنا اخر؟ عندنا هادو gourmette تيفاني، gourmette تيفاني ها هما. عندنا هادو مشرطين، الثمن ديالهم راه مرفق وخفاف تقريبا شي 2300 درهم. هما شفتوهم زوينين تا هما. عندنا هاد les créoles كبار. وعندنا هاد les crioles كبار simples، وعندنا هاد les crioles متوسطين simples، وعندنا هاد النقيطات ديال الماء، la goutte d'eau ولا الدميعات. انا ما كنبغيش نسميهم الدميعات لان التسمية هذه فيها شوية ديال السلبيه. حنا الدموع ما عندنا ما نديرو بهم، اللي بغى الدموع الله يعطيهم ليه، حنا عطيناها. كاين شي ضحك، كاين شي لعب، كاين شي تفاؤل، كاين شي فلوس، كاين شي خروج، كاين شي خير. عندنا هادو ديال كريستيان ديور، بغيت نوريكم هاد كريستيان ديور بالضبط كيفاش كيجيو. دابا معاهم ملاصقين مع بعضياتهم باش ما يتوضروش ليا، مع جبد رد الا ما لصقتيهمش مع بعضياتهم يتوضروا لك. ها نتوما لا شتيها هاد ال gourmette وكريستيان ديور هي اللي كتبقى تبان من الحيمه د الودن، le reste كيتخشى في الودن وكيغبر. واعرين وخفاف ما غاليينش. عندنا هادو ديال ال grains de café، ولكن ارابيكا ماشي روبيستا، ارابيكا ديال الهند. يلا الناس ديال القهوة بانوا هنا، قولوا لي شكون اللي احسن، واش الارابيكا ديال الهند ولا الروبيستا؟ يلا الا كانت شي قهوانجيه ولا شي قهوانجي بان يخلي لينا commentaire. كاين عندنا هاد le modèle هذا ديال les princesses، هذا c'est un modèle pour les princesses. هادشي راه ما تيجيش مع اي واحد، هادشي راه خاص كي تكوني لاله ومولاتي والحطه وكذا والتاويل. يلا غتلبسي هادي وديري لها الحطه ديالها، كلشي مترابط مع كلشي. والمرأة المغربية تبارك الله راها مرأة متولة بطبيعتها، مرأة ديال الدار وديال الحطة وديال النقا وديال اللي بغيتي تلقاه في المرأة المغربية. هذا la ruche. شنو بقى ليا اخر؟ شنو بقى ليا اخر؟ شوفوا هذا تا هو، شوفوا هاد الحطة هادي تا هي تبارك الله خطيرة. هادي راه خدمة كلها importation. انا كنبغي هاد الخدمة ديال l'importation، كيكون الذهب ديالها 18 carats، ما فيهش الشك، وحتى la qualité باش مصايب كتكون صافية، ما كديرش لك حساسية في الودن، ما كتاكلكش في ودنك. وحتى انا كنبيع ونشري، كنحس براسي كنبيع ونشري في الحلال، ما كنبيعش ونشري في الشك. هادي واحد الكريميطه ديال رافينيتي، اللي عنده شي فنيكيشه، شي غزاله، شي زويونه، شي اميره في الدار، يجي يشريها ليها. هادي ديال الزيادة عامين 3 سنين.